امسك حروف الشعر واكتب قوافي، امسك حروف الشعر واكتب قوافي، لمن لهم في القلب ميدان مفتوح، ذقولهم للقلب والروح شافي، وذكرهم هو طب من كان مجروح، الذوق منهم زان كل القوافي، والبوح منهم عالج النفس والروح، مثل الزجاج القلب ناصع وصافي، ومن يوده داخل القلب مطروح، إذا ظهر ما بين قولي وقافي، أتخيله يسري من الروح للبوح، له معي في الليل والنور ضافي، أسهر معه مدامري خط مسموح، من بين خلق الله لي صار كافي، وإذا هجرني صار بالهجر مذبوح، من الصباح لوقت نوم العوافي، والقلب لك الطير يشتاق ويروح، الشوق لك خلالي القلب دافي، من ذوق قوله ذوق بالفل بيبوح، هذا كلامي مختصر باعترافي، هيم وتيم صدق من قبل ما اروح.